5 أعمال تجعلك محبوبا لدى الله سبحانه وتعالى، ويصلي عليك هو وملائكته، ويذكرك في الملأ الأعلى ذكرا حسنا، ويباهي بك ملائكته. هيا بنا نتعرف عليها. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 5 أعمال و5 وصايا نبوية جميلة تجعل الإنسان منا ينال صلاة الله سبحانه وتعالى عليه في الملأ الأعلى، حيث يذكره سبحانه وتعالى ويثني عليه بين ملائكته، ويذكره الملأ الأعلى بكل خير. أول هذه ال5 الصلاة على النبي صلى الله عليه وآله وسلم، والصلاة على النبي منحة عظيمة يقول عنها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ومن صلى علي واحدة صلى الله عليه بها 10. فإذا أنت صليت على النبي واحدة ذكرك الله في الملأ الأعلى بالذكر الحسن والثناء الحسن، وصلى عليك 10، ومن صلى 10 صلى الله عليه 100، أي ذكره 100 في الملأ الأعلى. والعمل الثاني وهو كثرة السجود، أن المسلم يتقرب إلى الله سبحانه وتعالى بأنه يصل الصف الأول، وأنه يحافظ على الصف الأول. إذا حافظت على الصف الأول صلت عليك الملائكة، وصلى عليك قبلهم ذو الجلال والإكرام. وإذا أنت وصلت الصف الناقص وأتممت الصف الناقص صلى الله عليك وملائكته. وفي الحديث: إن الله وملائكته يصلون على الصف الأول. وفي الحديث: إن الله وملائكته يصلون على الذين يصلون الصفوف. كما أن من الأعمال العظيمة والوصايا السهلة أن الإنسان إذا تسحر نال من الله سبحانه وتعالى الصلاة عليه: إن الله وملائكته يصلون على المتسحرين. والسحور كما نعلم بركة. وأنت تقول لي أيها المتحدث: ما هي الصفة الرابعة؟ أقول لك: الصفة الرابعة هي تعليم الناس الخير، تعليم الناس ما ينفعهم في الدنيا من أمور كسب المعاش، ومن أمور المحافظة على الجيران، ومن أمور الأخلاق، ومن أمور الصنائع التي تفيدهم في حياتهم من خلال النصائح التي تحقق أمن المجتمع وسلامة المجتمع. والرسول صلى الله عليه وسلم يبشرك ويقول لك: هيا أيها المسلم، إن الله وملائكته حتى الحيتان في البحر، وحتى الملائكة، وحتى الضب في جحره لا يصلون على معلم الناس الخير. أيها المسلم الكريم، إن الله سبحانه وتعالى كريم عظيم. وأما الهدية والبشارة الخامسة التي تجعل الله سبحانه وتعالى يصلي عليك فهي الصبر. إذا صبرت على الحياة وصبرت على الشدائد فإن الله سبحانه وتعالى يصلي عليك، يذكرك في الملأ الأعلى، حيث يقول سبحانه وتعالى: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. نسأل الله تبارك وتعالى أن نكون ممن صلى عليهم الله في الملأ الأعلى، وأن يوفقنا للصلاة على رسول الله، وأن يوفقنا إلى تعليم الناس الخير، وأن يوفقنا إلى الصلاة في الصف الأول وسد الخلل والفرج، وأن يوفقنا إلى ما يحبه ويرضاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.